ولك هذا المايع. اما لازم نهدني. اي فدوتك. اخ ماما عيني رايح لام عنيد. اخ ماما طقوني. ولك انت طقونا كنت ابن معنيت يما تعرف شكله؟ يما ما اعرفه بس هو زلمة. ادري زلمة، قلت لك مطي، بس الزلمة شلون شكله؟ ما ادري ماما بس هو عنده شعر. عنده شعر، هذا عنده شعر. شيخ حجي اخو ماكو شيء. ايش تطق ابني؟ اخ عيني حجي ايش بيه، شنو السالفة؟ ماما مو هاد. اسفه بعد امك، كلهم الله ست ورب الكعبة. كذا. يما بس قل لي هو ايش لابس؟ ماما لابس ملابس. لا عشان هذا لابس ملابس. شكو؟ لا ماكو شيء، بس ليش تطق ابني؟ اخ عيني. ماما مو هاد. اسفه بعد امك، كلهم الله ست ورب الكعبة. آه. بس قل لي وين هو؟ ماما هاد. هذا ماما. بوطن شقه مال المنطقة؟ اي ما هو هاد. اه ولك جايب امك وجاي؟ اي جبت لك ماما اذا ما طيح حظك. ان الله ست ورب الكعبة.